السلام عليكم، معكم مستر فيكس من Tunisian Gamers. اليوم باش نقدموا لكم ال review وال gameplay نتاع World of Tanks، jeu MMO développé par Wargaming.net في 2010 وفيها فوق 60 مليون joueur. نعرف اللي برشا gamers يحبوا يجربوا ال jeu هذي، هاو كيفاش يعملوا. ندخلوا مع بعضنا لل site officiel نتاع World of Tanks، worldoftanks.com. من فوق على اليسار نبدلو ال région، نحن في North America، فما Europe واسيا. من فوق على اليمين عندنا create account، نعملو les coordonnées نتاعنا وباش نتيليشارجيو ال jeu نمشيو game، download game. لهنا اول حاجه نشوفوها هو الجراج، هذا الجراج نتاعنا. ملوطة تسيليكسيوني الدبابة اللي تحب تدخل بها تروح. وفوق على اليمين عندنا المنيو، ذوما حاجات générales نتاع jeu، شنو هو ال type نتاع الطرح اللي تحب تدخل فيه. لهنا عندنا ال graphique déjà حط في ال maximum. هنا عندنا ال contrôle، هذا ال contrôle نتاع ال sound، فما حتى voice chat in game معناتها. هذا فازة مزيانة في كل دبابة ال crew تسمعوا باللغة متاعو، par exemple في دبابات الروس تسمعوا بالروس يحكي. نرجعو لهنا لل contrôle، هذا ال contrôle متاعنا، حاجات ساهلين حاجات simples. هذا ال reticle اللي ال viseur كما نقولوا في ال jeu كي تسنايبي في ال arcade mode. ولهنا ال marqueur متاع الدبابات اللي تشوفهم في الطرح. هذا الجراج متاعنا. من فوق على اليسار عندنا missions and events، من فوق على اليمين عندنا premium account، gold، credits، free experience and experience. هذا système monétaire تاع ال jeu. ال premium account يخول لنا باش نقدمو في ساحة ال jeu. لهنا نعملو research على gun، engine ولا دبابة جديدة، الدبابة اللي بعدها في ال tech tree. لهنا نشوفو ال tech tree تاع الروس، هذوما الشنوا، هذوما الامريكان. وتوا هاي لانسيو طرح بال tier dix نتاعي 57 heavy tank. هذا الدبابة autoloader، عندها gun autoloader. autoloader معناها تشارجي، تقعد تشارجي 23 secondes 4 كراتش، ومن بعديك نضرب الكراتش هذوكم ورا بعضهم بين كرتوشة كرتوشة 2 secondes. عندنا طرح map South Coast، battle standard. نشوفو الجرافيك مع بعضنا، جرافيك طيارة ياسر. بال touche V تنحي ال interface تاع jeu، déjà مازالت تتشارج ال map، الحشيش توا ظهر. بالرغم اللي عندي rate zéro. Let's go. كم مشيت من لوطة خير. شنو عليك؟ فماش برشا supply، معايا زوز tier dix، معايا tier neuf فقط. les logos هذوكم هما اللي هنا نشوفوهم، المثلث مقلوب tank destroyer، ال carré SPG، فما ال light tank، medium tank، heavy tank. هاكا شريت 4 كراتش، نعم عاديك نقولك 4 كراتش. من لوطا تختار شنو النوع متاع الكراتش اللي تحب تضرب بها. Bon ما اسمهمش كراتش، اسمهم shells. تشات مات. 60 قدامنا. معايا دبابة كيف. Sorry، بعد خلينا نخرج بقى. طيحوا لي السلسلة، صلحتها. 63 ضربت، معناتها عندي شوية بدل. عندي شوية lag. Reloading. بال touche W يخرج من هذا. ال 57 heavy tank لازم نكمل 53. فما 54 على جنب. كان عندي additions، لا نرجع أخرى. شعب الموتور. Okay sorry، مسكين مقدر مظلوم فيه. كات زيرو ديارك انت. عائلتي وهاي هذا système passeport تاع ال jeu. كل دبابة عندها ال camouflage value بتاعها، معناتها الكتاب يبدا هو متخبي وراه حاجة ما تشوفوش. Déjà هو ضربني مش نضرب. فما برشا ناس ما يحبوش ال système هذا، يقولك أو déjà ضربني واحد من غير ما نعرفو وين. هاك déjà ضرب. هاي نخلع هاي، خلوا لي فايمة معاه. عندي شوية lag، نلعب في 12 FPS. انا تعب نمشي نكبر ال base مع جزء الله معايا. M48 ES7 كبر ال base. طرح في سياسة تعدى ان شاء الله خديتو فكرة باهية على ال jeu. Voilà، هذا ال battle results. لهنا يعطيك شنو هي ال mission اللي انت قدمت فيها في الطرح هذايا. على اليمين يعطيك شنو الدبابات اللي انت ضربتهم، قد دمار عملتو. Déjà هذاك ضربتو، هذا ضربتو ضربة، هذا عندي عليه deux penetrations. لهنا تشوف ال team تاعك قد عمل دمار، وزاد ال team l'ennemi زاد. لهنا يعطيك statistics بتاعك في الطرح هذايا، انت قد ضربت من ضربة، قداش من ضربة وصلت لل ennemi تاعك، معناتها ماهيش miss، ماهيش برا من ال ennemi تاعك. هذايا direct hits. Splash damage هذايا متاع ال artillerie، خاطر كي يضربو ضربة explosive ال range متاع ال explosive يدماجي ال tank اللي ضربها. هذايا ال penetrations معناتها الضربات اللي ضربتهم و انهم اللي يوصلوا بينتريو ال tank اللي ضربته. لهنا قد damage، لهنا قداش من ضربة انت ريسيفيتها، معناتها قد من واحد ضربك. هذايا قداش ال potential damage، هذايا قداش damage انت وصلك. لهنا 1300 معناتها. معناتها مش انت ينقص لك من دمك 1300، معناتها انت received damage قيمة 1300 من hit point. هاكا هذا ال base capture، هذا distance traveled، معناتها قد مشيت انت خاطر géométrique. لهنا قداش expérience received في ال jeu. لهنا خذيت خاطر fois deux، خاطرني اول victory في اليوم اول victory خذيت فيها الطرح هذا. هذاك clan 100% توانسة، فيه 63 تونسي. clan الفلاقة 1956 ال tag متاعهم. هذوما في ال région Europe، feel free to join us. وهذا في ال région North America، déjà مازالو كي عملوه، مازال جديد. لهنا ال serveur Mumble متاعهم، هذا ال page Facebook متاعهم. اللي يحب يدخل ال clan هذايا يدخل ال page Facebook ولا يكلم امين ال commander متاعهم. ال review متاعنا يوفى لهنا. Thanks for watching. ما تنسوش تعملوا subscribe.